Bonjour, on بكم في لاشين ديالنا كيربوكس ماروك. اليوم معنا اون فواتور اللي مطلوبه بزاف وعرفت بوكو سوكسي هنا في المغرب اللي هي لا داسيو دو ستار في سا دوزيام جينيراسيون. هذه اللي قدامنا اليوم سي لا دوزيام جينيراسيون تاع لا داسيو دو ستار. اون فواتور عرفت واحد النجاح كبير عندنا هنا في المغرب دوبوي سون لونسمون 2010 ماشي غير هنا في المغرب في العالم كامل. عندك في لوروب في لا روسي في الموين اوريون في لي بيي دو مغرب في امريك دو سود. يعني فواتور اللي تمشات مزيان وتباعت فيها تقريبا 1.5 مليون جوسكا 2 مليون ديكزومبلير يعني من 2010 حتى 2017. وهذه سي لا دوزيام جينيراسيون اللي خرجت لينا في لو سالون دو فرانكفور الى نسيت الا تذكرت في الصالون دو فرانكفور في 2017. دوزيام جينيراسيون عرفت بوكو شونجمون من القدام من الشام من اللور من الداخل حتى هو. واخا تشوفوها بحال هكا تقولوا فوالا لا فواتور نا با بوكو شونجي ما تبدلاتش بزاف، ولكن ثقوا بيا اون فوا تقربوا ليها وتردوا البال لي ديتاي غتلقاو بلي طومبه تبدلات. لا كاروسري راها الي نوف زعما لي توت نوفيل يعني à 100%. ما كاينش شي بياس اون كومون افيك لا بروميير جينيراسيون. و فوالا دونك الطوموبيلات فريمون عجبتني بزاف. لي زيل داروهم بومبي، الطوموبيلات زعما ولات بلو كوستو و بلوس اغريسيف. عاده غنبداو بلي شونجمون في لا فاس افون. الطوموبيلات تبدلات ولات عاليه شويه، لو كابو تا واعله ولا كالوندر ولات كرومي. ça nous rappelle un peu les Range Rover ou les Land Rover. ولات بلو لارج ولات اوبتيك تا هما كبارو ولات عندنا فيهم اون سيناتور لومينوز على هنايا اللي كتشد من راس لراس في النهار اون فوا كتحط لا كلي كيشعلو اوتوماتيكمون. دونك لا كالون كيما قلت لكم قبيلات ولات elle est devenue plus large و plus agressif و plus costaud. زعما لا فواتور اللي تحسبها من القدام تبدلات ولات بلو كوستو ديستيني pour les pistes. زعما on sent que la nouvelle de Star زعما un vrai 4x4 ou un vrai SUV. شوف اللي تا هو تبدل ولو كيجيونا دي فو اونتي برويار دو سيري يعني من لا فيرسيون امبيونس و لو بوكلي باردون اللي كيجي اون غري ان بلاستيك. وهاد لي توش اون كروم اللي كيجيونا في لا كالوندر عجبوني بزاف فريمون. عطات واحد لاسبي يعني بريميوم لا فواتور الصراحه. طاسي غادي كطلع في النيفو لا البروفيل ديال لا فواتور. انا كنحسوا زعما لاباريسيون ديال لي نيرفور مختلفين. اي باغ اكزومبل هنا في لي لافون كيجيونا هاد لي نيرفور بومبي اللي كيمونط لو كوتي كوستو تاع لا دوستر. وفي الجنب عندنا دي معناش دي نيرفور. عندنا تقريبا لا بورتيير لي بلات وعندنا هاد لا سورتي دار يعني ماشي فري يعني فيك. وكاين كتعطي واحد ديزاين زوين على الطوموبيل وفيه هاد لي كلينيوطون هادو كيكو موتيف كوم سا كتعطي لا داسيو دو ستور اون روبوستاس باردون. وهادي سا نو رابيل لي لاند روفر و لي رانج روفر. لي جونط عندنا هنايا 16 بوس زوينين مزيانين زعما بور لا فواتور بور ان اس يو في. اون جينيرال راه قلت لكم راه ما تبدلاش بزاف يعني لو ستيل اي ريستي لو ميم الصراحه. وهاد لي كوك دو ريتروفيزور ولاو سكون ابل ولاو كولور غريز كيعطي واحد لا توش زوينه للطوموبيل الصراحه. و دي بورتيير ايتا دو سيديوم حتى هو تبدل ولا كيشبه لي بورتيير تاع اللوغان تاع سونديرو. هادي غروسو مودو لا فواتور من الجنب لي فيتر سور تانتي. و هاد ديال لو توا نسيت سميتها سمحوا لي كيجيونا كولور غريز و اون الومنيوم لوغو دو ستار هنا. صاير سي تبدلات بزاف. كنلاحظوا لي زوبتيك هادو اللي كيشبهوا لي زوبتيك تاع لا جيب رينيغاد. فوالا كتشوفوا هنايا ولاو زوينين بزاف تري ستيلي
عجبوني بزاف الصراحه. حتى لا فواتور من اللور كتحسبها دابا ولات بلو كوستو. وهنا فريمون tu sens le changement par rapport à la première génération. لوغو دو ستور هنايا اللي كي زعما حاطينو كرومي كيعطي الطوموبيل واحد اللمسه زوينه في الصراحه. واللوغو داسيون بيان سور محطوط هنايا. وكادي اون جينيرال لا فواتور من اللور. ونسيت ما نقول لكم هنا عندنا لي بوكليي لو بوكليي باردون اون غري. اي بور ديشابمون ان سول بور ديشابمون هنايا. قبل ما نسالي من لافاساريا نبغي نفكركم بلي لا فواتور فيها لي غادار دو ستاسيونمون هذا دو ريكول هما هنايا. لا نوفيل داسي دو ستوك كتجينا بدو موتوريزاسيون. لان 5 دي سي تاع 85 شوفو 85 د الخيل بحال اللي عاد معنا اليوم. ولا 5 دي سي تاع 110 شوفو 110 د الخيل. وهذيك كتكون بلو بويسون زيد على واحد شويه. ولا كونسوماسيون تاع مثلا لا 5 دي سي تاع 85 شوفو 85 د الخيل كتكونسومي 4.3 لتر باغ 100 كيلومتر، يعني 4.3 لتر باغ على 100 كيلومتر. هذه لا كونسوماسيون ميكس زعما موين ما بين لا كونسوماسيون في الميليو اوربان والاكسترا اوربان. بالنسبه ل 5 دي سي تاع 110 شوفو زيد على بشويه الكونسوماسيون عندنا 4.5 لتر باغ 100 كيلومتر 4.5 لتر على 100 كيلومتر. وفوالا كتكون زيد واحد شويه. بالنسبه لي بواط دو ترانسميسيون عندنا لا بواط مانويل دو 5 رابور اللي كتجي مع لي 5 دي سي تاع 85 شوفو بحال اللي معنا اليوم. وعندنا لا بواط مانويل ديال 6 رابور اللي كتكون في مولات الكات اللي كتكون فور وايدي لي 4 موتريس. هذيك كتكون اون بواط مانويل دو 6 رابور. اما عندنا اون اوتر فيرسيون اللي كتكون في 110 شوفو في اللوغيات جو بونس وي في اللوغيات كتكون عندك اون بواط اوتوماتيك او دي سي ديال 6 رابور ا دوبل امبرياج باردون. لا داسي دو ستوك في المغرب كتجي عندنا بدو فيرسيون. لا فيرسيون لونطري دو كام ديالها اللي هي لومبيونس اللي معنا اليوم هي اللي قدامنا. يكونوا كيكو موديفيكاسيون باغ اكزومبل هاد لي كوك تيكونوا بلاستيك كحل ما تيكونش عندنا كيكو موتيف. شحال من حاجه هاد لي بار دو توا بقات السميه دابا لي بار دو توا تيكونوا كحل ما تيكونش عندنا اون الومنيوم بحال الاخرى تيكون اون الومنيوم. شحال من حاجه ولا الانتيريور عاوتاني كيكون الفرق. دونك الاخرى فيها هذاك ديال لي كوموند ديك لا كوموند باش كتحكم في المرايه تاع الريتروفيزور. هذه ما فيهاش، هذه فيها مانويل هنايا. وفوالا دونك حتى لو فولون هذا تيكون بالبلاستيك الاخر تيكون اون كوير وتيكون في لا سور بيكور. وعاوتاني هاد لو سكون ابل هاد لو بيتي اكرون تيكون صغر من الاخر صغر من اللي في لامبيونس. وهنا عندنا ان بوست راديو ام بي 3 عادي. ولا بواط كتكون فيها بالكحل ما فيهاش داكشي د الاخر يكونوا هكا كحل. ولي عندنا دو لي فيتر عوض 4 لي فيتر بحال في لا فيرسيون لوغيات. دونك لا فواتور اون جينيرال كتجينا شويه ناقصه بارابور لوغيات وفيها موان دوبسيون. دونك هذا لومبيونس اللي معنا اليوم. ولوغيات اللي كنا كنصورها قبيلات اون جينيرال من برا ما كاينش بوكو شونجمون. عاوتاني لي بوكليي لو بوكليي باردون اللوراني هنا عندنا اون بلاستيك افيك ان بون نوار. الاخر عندنا كولور كيس. يعني لومبيونس بارابور لوغيات كاين الفرق بزاف من الداخل. من برا ما زعما لي جون اللي ما كيردوش البال غتبان لهم بحال ولكن من الداخل فين كاين الفرق. زعما كتلقى ليكرون كتلقى بزاف د الحوايج كتلقى لالومنيوم بارتو. زعما هادي لا لوغيات زيد عليها نغزها شويه. كورون تاع داسي دو ستور ما كاينش الصراحه. نقدروا نهضروا على لا غونو كابتور بويسك عندها تقريبا نفس الثمن غير هي شويه صغيره عليها. لا بيجو 2008 لا سيات ارونا حتى هي واخا مازال ما وصلت عندنا المغرب. دونك هادو سون دي فواتور اللي عندهم تقريبا لا ميم مارج دو بري ولكن لا كاليتي فهادو كتكون زايده غير هما تيكونوا شويه صغار. هادي لا هادي كتكون كبيره لا كاليتي شويه ناقصه عليهم. و حتى لو بري تيكون زعما بالنسبه لي جو بريفير نحط مثلا واحد 20 مليون على لا داسي دو ستور وما نحطش مثلا على كابتور. Vous voyez زعما ce que je veux dire. يعني la voiture زعما un très très bon rapport qualité prix. Une voiture مزيانه pour une famille de 4 personnes de 5 personnes
السفرات لوزاج كوتيديان اون جينيرال لا فواتور ما شاء الله كتجي مزيانه. نقول لكم لا فينيت فالطوموبيله هذه كتجي 600 درهم يعني كو سوا لو موتور 1.5 دي سي تاع 85 شوفو ولا 110 شوفو ولا بوط مانويل ولا بوط اوتوماتيك. لا فواتور فيها في الفينيت في الضريبه السنويه 700 درهم 600 درهم. بعد ما شفنا لو زعما هضرنا على الاكستيريور تاع لا فواتور ولي شونجمون بارابور لا بروميير جينيراسيون من برا. دابا غندوي على من الداخل ونشوفوا لا فواتور اش جا من الداخل شنو تبدل فيها. لي بوينت هما تبدلوا كما قلت لكم قبيلات. بسم الله نخليكم مع لي فوتو تاع لا فواتور من الداخل نهضروا عليها ونهضروا على شونجمون ولي موديفيكاسيون اللي جاوها بارابور لا بروميير جينيراسيون. ابور دو لا نوفيل داسيا دوستر الطوموبيله تبدلات تقريبا كامله. وهذا لو شونجمون هذا الصراحه عطاها واحد لاسبي جديد واحد الروح جديده. يعني لو فولون اللي كنا شفنا في لي سونديرو في لي لوغان ولا هنا في الدوستر افيك اون توش هنايا اون الومنيوم كتعطي واحد لاسبي بلوز او موان لوكسيو للطوموبيل. لي توش هنا تاع ليميتور ريغولاتور دو فيتاس هنايا تاع لي توش ديال الملتي ميديا. دونك هادو سو سون لي كونتور تاع لا نوفي داسيا دوستر كيجيو فيه زعما اونتوري اون كروم. وهاد لي زيغوي هادو كيفكرونا في لي زيغوي تاع لي فولكسفاغن لي زودي لي سيات. يعني حتى الكونتور حسنوا بزاف بارابور لا بريسيدونت جينيراسيون. وان شاء الله اون اسبير نلقاوه ان شاء الله في لي نوفيل لوغان ولي نوفيل سونديرو. وهاد بيان سور هاد لو بيتي اكران اللي كيعطيك توت لي انفورماسيون يحتاج لهم اون طونك كوندكتور. يعني لا فيتاس انستانتاني لا كونسوماسيون انستانتاني نيت لو تراجي لي انفورماسيون دو تراجي لا كونسوماسيون ميكست كلشي ليطا دو فييكول ليطا ميكانيك بيان سور. دونك ليكران كيعطيك كاع المعلومات بلا ما تمشي تقلب عليهم في ليكران سنترال هنايا ولا شي حاجه. فوالا دونك هادي الطوموبيل هنايا هادو باش كتحكم لا بوزيسيون تاع المرايات تاع المرايات تاع لي ريتروفيزور. فوالا دونك الطوموبيله مزيانه. هنايا الكونتور اون كروم تاع لي زيراتور تاع لي سورسي دار تاعنا بيان سور. بالنسبه لا بلونش دو بور تبدلت حتى هي ولا كيجيونا هنايا 3 سورسي دار سونترال في لو سونتر. وكيف كنا شويه انا جاتني لا فواتور اون جينيرال بحال بغاو نقلوا شويه من اودي نقلوا بزاف. يعني هنا كيف كنا في لي سورسي دار تاع اودي لي زودي تي تي اودي ا 3 اودي تي تي فيها 3 سورسي دار ا 3 فيها 2. يعني نقلوا منهم بزاف ومزيانه بوغ داسيا باش بوغ مونتي اون غام الصراحه. دونك 3 سورسي دار مزيانين قادين غلط. يعني في الصيف كتبرد مع راسك سون اوكان بروبليم. هذا ليكرون سونترال مالوغوزمون طومبلا ما فيهاش الكتريسيتي. قبيله حاولت نشوف واش فيها الكتريسيتي باش نوريو لكم ليكرون ميديا ناف ولكن مالوغوزمون ما فيهاش. سينو بغيتو تشوفوا ليكرون ميديا ناف باردون بغيتو تشوفوا كي داير غاد ننصحكم تمشيو تشوفوا لا فيديو تاع لا داسيا لوغان نخليها لكم في الديسكريبسيون. راه فيها الشرح تاع لو سيستيم ميديا ناف و لي فونكسيوناليتي ديالو و ا كيل بوين il est utile. دونك فوالا باردون هاد لي بوطون ستيل بيانو خدوهم عند اودي و بيجو. دونك هنا عندنا لو بوطون ايكو pour avoir une conduite économique ou sans beaucoup consommer de carburant. دونك كتولي ما كتاكلش بزاف د المازوت. هنايا الديتريس وهذه باش كتسد الطوموبيل
fermeture centralisée ديال لا voiture ديال لي بورت. وهذه ديال باش كطفي لي غادا دو ركول، زعما دي فوا كيدو يصدعوك في الباركينغ ولا ملي كتكون اون امبوتياج تيصدعوك بوغ ايفيتي تو سي بروبليم، كتبرك عليهم باش كتهني راسك. هادو لي كوموند ديال لا كليماتيزاسيون. هنايا بالحق عندنا لا كليماتيزاسيون مانيوال مزيان، فيها لا كليم الشوفاج طومبيله مزيانه. ولكن جوغي ايمي بور سو بري هذا يحطوا اون كليم اوتوماتيك. دونك سي تو. و لو في دي فيتاس هذا حتى هو ماخوذ من اودي، دونك حتى هو شفتو كيكوبا عند اودي. دونك الطومبيله هنايا هاد لو بيانو لي توش بيانو خدم عند اودي، لي سورتي دار ديال اودي، لي كوموند ديال الكليماتيزاسيون تاع اودي، و لو في دي فيتاس ديال اودي ار 8. فوالا نتوما كتشوفوا هنايا ديال اودي ار 8 زوين الصراحه، انا عجبني بزاف. كنقول لكم حسن ديال لا رونو كليو جي تي لاين زوين بزاف. كيبين لك لي سكون ابل، كيبين لك لي ديتاي، زعما تو سون كو لا فواتور اي تري سبورتيف يعني. زوين الصراحه عجبني بزاف. هنايا ان بوتيت اسباس فين تحط المسائل ديالك، يعني ورقات، شي اجنده صغيره، ستيلو، المهم كاع المسائل تسجلها. هنايا واحد لو بوتيت اسباس دو رونجمون، بوتيت بياس هنا عندنا، و بورت غوبلي صغيور تحط فيه يلاه كويس واحد. هنايا الون سيكار لاباط كيما قلت لكم. هنا عندنا اون بواط مانيوال دو 5 رابور. في لي فيرسيون ديال لان 5 دي 6 110 شفو، لا 4 4 واي دي كيعطيونا لا بواط مانيوال دو 6 رابور. هنا عندنا 5 رابور مزيانه. نشوف نجربوا شويه. لا مزيانه الا مانيابل الصراحه. هنا في البورتيير عندنا هاد لي سكون ابل، هاد لي سكون ابل هاد لي بواني كيجيونا زوينين، سي الومنيوم عجبوني بزاف. تحس لا كايتي مزيانه، باغ ديال لا لوغان وديال لا سونديرو تحسبهم بحال غيتهرسوا. هادي لا مزيان، هادي عجبت مع اساسا مزيانين عجبوني في الصراحه. الديزاين ديالهم زوين، شي حاجه اوريجينال. هنايا كتحس بحال هنا لو سيميلي كوير مزيان عند داسيا. عمرنا ما فكرنا في شي حاجه بحال هكا. لي بلاستيك دور بيان سور ومزيان دو بون كاليتي الصراحه. الطوموبيله كيما قلت لكم لا ترو شونجي، يعني من ناحيه لا كاليتي ديال لي ماتيريو، كاليتي ديال لاسومبلومون ديال لاسومبلاج باردون. مزيان الطوموبيل صراحه عجبتني. حتى لي بلاستيك دور مزيان دو بون كاليتي الصراحه. هذا سور بيكور في سيميلي كوير اون بلون، و لي 4 فيتر الكتريك. ودي باش كتبلوكي، ودي باش كتشد. ها نتوما فوالا انا يا من نبرك على بحال هكا راه ما كتحس ما كتسمع والو، يعني سا مونطر كو لا فواتور اي بيان اسامبلي. صراحه مزيان الطوموبيل عجبتني بزاف. هذا لو فران فران يعني عادي كنعرفو في زوط فواتور. هذا الليميتور ريغولاتور دو فيتاس، وهذه لا كودوار اللي عندنا هنايا. جوغي ايمي انا تكون كبيره وعندها واحد التيغوار، ولكن مالوغوزمون عندنا غير هادي مالوغوزمون. السياج هما اللي تبدلوا. كيجيونا دي سياج اون تيسو، وصراحه كيبان لنا لي سياج ما بدلوش بزاف الصراحه. والله هاد الجناب هادو اللي داروا فيهم هاد لي موتيف هادو، لي سوربيكور هنا اون بلون، لوغو دو ستار هنايا اللي عندنا الفوق. بصراحه كنت كنتسنى انهم يديروا لي سياج شويه احسن، ولكن مي بون مزيان. انا جالس دابا وبيان انستالي، كتحس بهم زعما جامعينك شادين لك الجناب زعما باش الا كنتي في شي فيلاج ولا شي حاجه بحال هكاك كتكون مشدود مزيان. هادي لا بوطاغون غارقه مزيان، تحط فيها الاغراض ديالك. غير بانت لي هي شويه ضيقه باش تخشي مثلا شي حاجه كبيره ولا هذا شويه ضيقه، ولكن هي غارقه كما كتشوفوا. تحط فيها زعما شي حاجه مزيانه. هنا كتحط الورق ديالك والمسائل. هادو لي سباس دو رونجمون كما كتلقاو هنايا كبار في الطوموبيل الصراحه. لو ديفو زعما لو بوين كو جو بو كريتيكي في هاد لا فواتور هادي هي ان فيها دو زيرباك. ما فهمتش حنا مالوزمون دابا حنا في 2018 لا سيكوريتي شي حاجه مهمه في الدومين ديال الطوموبيلات، في الموندو الطوموبيل. دابا لي كونستركتور غادي كيتنافسوا باش يرجعوا لي فواتور ديالهم بلوس سيكوريزي، زعما تكون فيهم اون سيكوريتي زعما مزيانه. وداسيا جايبان
دو زيرباك في الطوموبيل في اون فواتور بحال هكا ديال الكوندكتور وديال لو باساجي. ما فهمتش نورمالمون خصو يكون لي زيرباك لاتيرو، خصهم تكون بزاف د الحوايج لاتيرو في اللور. هنا عندنا دو زيرباك ما عرفتش اسكو سا ريسبكت لي نورم دو سيكوريتي وي او نو اون سي با. يعني سي ان بوين كريتيكي الصراحه، ان كون بوين كريتيكي. دو زيرباك في اون فواتور اللي تقريبا الثمن ديالها اللي كتبدا ب 16 وكتسالي ب 21 ما عرفتش. سي اون كيسيون ا ريفوار. هما لي بلاصايات على داسي دو ستور. عندنا هنايا لي فيتر، هنا لو بلاستيك كنحسو به شويه، و لي بواني سي الومنيوم كما قلت لكم قبيلات، دو بورت غوبلي، لو تيسو كما قلت لكم مزيان قاضي غرض، دو بون كاليتي نقدروا نقولوا الا بغينا نقولوا مزيان. كاين بوكو داسباس. الا لاحظتوا هنايا راه كاين شويه مزير معايا باسكو لا بلاص القداميه ما ركزتهاش على حسابي، دونك كان شويه لي بيدال شويه بعاد عليا. دونك الا ركزت على حسابي وانا في متر 76 غنقص مزيان، و جو بو افوار تقريبا هنا واحد 5 دوا ولا 4 دوا. دونك مزيان. لا فواتور اون جينيرال مزيانه السفر، بور يوزاج كوتيديان باردون مزيانه، قاضي غرض بور اون فامي دو 4 بيرسون 5 بيرسون مزيانه. دونك هادشي اللي كاين. ولي عندنا لي فيتر سور تانتي دو سيري فهاد لا فيرسيون امبيونس. كفر ولكن لقينا مشدود، جو سي با هو البروبليم. مي بون الكفر كبير، فيه 457 لتر، يعني قاضي غرض بور فواياجي افيك لا فامي بور لوزاج كوتيديان كيما قلت لكم قبيلات. 457 لتر سي لارجومون سوفيزون. عندنا فهاد لا فيرسيون هذا لوغيات عندنا لا كاميرا دو ريفيو دو سير. هو الريفيو ديالنا اليوم على لا نوفيل داسيا دو ستار. كنتمنى انه يكون عجبكم وغبرنا عليكم بزاف، ولكن ان شاء الله كنوعدكم بالجديد. ما تنساوش تابوناو عندنا فاشين ديالنا كيا بوكس ماروك، ميتي دي جيم، كومونتيو، وهذا الفيديو ما بغيتش توصل عندكم، بغيتكم زعما تبارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا، مع لا فامي لي زامي باش تعم الاستفاده. نتلاقاو ان شاء الله في وقت واحد اخر، وبسلام عليكم.